اوقات بتلاقوا اسنان اصغر من هيك، دغري مش بحاجة لتخفيف منها، دغري بتعملوا لها arrangement. بس دكتور اذا اكو مجال بال wax حتى هاي الاسنان ما نحتاج يعني نقصرها. كيف؟ يعني اذا اكو wax هاي المسافة مال ال wax wax كافي، يعني ما يحتاج نخلي بعد. قصدك ارتفاع يعني؟ ارتفاع ال wax عندي انا كلش عالي، يعني اذا ما يحتاج اقصر، ما يحتاج اخذ من ال tooth. ايه ليك ليك دائما حسب الحاله، حسب الشفاف، حسب ارتفاع الاسنان. يعني في مثلا حتى كمان بتفرق معكم اذا male او female patient. بشكل عام مثلا ال male اسنانه اكبر من ال female، اضخم، اسنان ال female اصغر، حسب عمر ال patient، يعني كله بيأثر. عرفت كيف؟ بس نحن هلا عم نشتغل standard. انتم عم تسالوا اسئلة حلوة بس ما فيني جاوب عليها كلها، لانه دائما كل patient له خصوصية، عمره شو، اذا كان male or female، عرفت كيف؟ حتى لون الاسنان حسب لون بشرته كله بيختلف، يعني عرفتوا كيف؟ بس نحن عم نشتغل هسه standard، هلا نحن عم نتعلم نعمل كيف arrangement للاسنان. بس هي اسئلة حلوة بس مش وقتها هلا، بعدين بيجي وقتها. Okay. بعد لازم يزرع دكتور. من بعد من حم الشمعة. واضحة على الشاشة؟ هذا حطينا أول سن، نعمل له sealing حتى نثبته. دكتور شلون عرفت على طول صح يعني قاعد؟ كيف يعني؟ يعني ايش قد ناخذ مسافة من ال wax نبدأ نسوي له sealing؟ لا لا هو يعني اعتمد على ال occlusal plane دكتور؟ مثلا احنا ايش قد ناخذ اخذنا من ال wax حتى عرفنا انه نخلي بهاي. لا ما انت ما تنسوا نحن عندنا هون في reference، يعني هون نحن نعتبر ببالنا الشفاف واصلين لهون، فعندك هذا التلت اللي حيبين. عرفت كيف؟ قلت لكم هذا نحن عم نشتغل standard بس مش هو هيك الشغل حقيقي. مثلا بالشغل الحقيقي بكون حاطط لنا لمكانه هو بتم المريض patient، ال dentist بحط لنا خط وين الشفاف واصلين. مثلا اعتبر عملنا خط الشفاف، بتعرف شو الشفاف؟ واصلين لهنا لهون، تمام؟ فانا بنزل الاسنان شوي لتحت حتى من يبتسم يبينوا، يعني يطلعن اكثر، يعني اكثر. عرفت كيف؟ اذا حاطط لي والله الشفاف واصلين لهون بعلي السن اعلى، والا لما يبتسم بصير اسنانه مثل اسنان الارنب. هذا عم اقول لكم اياه صار لي ساعة. تمام. بس هيدي لانه منا real case، مش موجود عندنا هذا الخط، عم بشتغل انا بشكل standard. تفهموا علي ولا لا؟ نعم. ايه. فهيدا جواب للسؤال اللي سالوه رفيقكم. يعني مثلا في patients بس يبتسموا تكون ابتسامتهم هيك ببين هذا الجزء من الاسنان. في منهم بكون شفافهم بعد اوطى، ما بتبين كل اسنانه. فعشان هيك بنرجع بنوطي اسنان نحن حتى بس يبتسم بين الاسنان. فاحنا هلا عم نشتغل.